من هم أهل السفينة في تاريخ الإسلام؟ اسمهم إيه بقى؟ أهل السفينة. والنبي لما تكلم عنهم قال أهل السفينة بالنصب. والعلماء قالوا كده، النبي يعني نصب فقال أهل ولم يقل أهل على سبيل الاختصاص فيما يعرف لغة، أي المختصون بهذا الفضل هم أهل السفينة. فمن هم أهل السفينة يا مسلمون؟ هذا المصطلح وكثير من المصطلحات في الإسلام تحتاج إلى بيان. أهل السفينة تعارف أهل التاريخ والسير على هذا المصطلح، وقصدوا به المهاجرون الأول إلى أرض الحبشة. لقد شاءت حكمة الله تبارك وتعالى أن يجعل عنوان الهجرة الأولى البحر، وأن يجعل سبيلها وأساسها السفينة. لقد ارتحل المهاجرون الأول على سفينة من مكة من أرض الحجاز قاصدين أرض الحبشة عن طريق البحر الأحمر. يبقى إذن أهل السفينة هم المهاجرون الأول الذين ركبوا السفينة لينتقلوا من أرض الحجاز عن طريق البحر الأحمر إلى أرض الحبشة في المقابل. وشاءت حكمة الله تعالى، صلى على النبي، خد بالك، سبحان من صرف المقادير حيث يشاء فلا راد لحكمه ولا معقب لقضائه وأمره. وصلى الله على النبي لما قال ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، أعلم أن الله على كل شيء قدير. في نفس هذا التوقيت الذي ركب فيه المهاجرون سفينتهم إلى أرض الحجاز، جماعة من الأشعريين في اليمن ركبوا السفينة من اليمن يقصدون أرض الحجاز، فأخذتهم الأمواج فإذ بهم في أرض الحبشة مع المهاجرين الأول بقضاء ربنا تعالى وقدره. فاجتمع الأشعريون من اليمن مع المهاجرين الأول من مكة، وعاشوا جميعا في أرض الحبشة إلى أن عادوا بعد ذلك بعد هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه إلى المدينة بمسافات. وهؤلاء المهاجرون الأول وهؤلاء الأشعريون من أهل اليمن هم الذين يسموا بأهل السفينة في التاريخ الإسلامي العظيم. والنبي عليه الصلاة والسلام سيتكلم عنهم بعد قليل، أهل السفينة بهذا الاسم بهذا المصطلح الذي سماه لهم هو النبي صلوات الله وسلامه عليه. إذن أهل السفينة أو أهل السفينة بالنصب على الاختصاص هم المهاجرون الأول الذين هاجروا إلى الحبشة، وانضم إليهم بعض الأشعريين من أهل اليمن بعدما تاهت بهم الأمواج، فإذ بهم بدل أن يصلوا إلى الحجاز وجدوا أنفسهم في أرض الحبشة مع المهاجرين بأمر النبي عليه الصلاة والسلام، فاجتمعوا جميعا في رحاب أرض الحبشة مسلمين مؤمنين قانتين، وعادوا بعد ذلك بسنوات بعد هجرة النبي بسنوات صلوات الله وسلامه عليه. إذن هؤلاء هم أهل السفينة.